السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم فيديو جديد كنتمنى يعجبكم وما تنسونيش من like و partage، الله يجازيكم بخير. اول حاجة كنبداو بها هي الصلاة والسلام على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كنبداو بسم الله. غادا نشارك معكم واحد الخلطة اللي زوينة غادا تهنيك من الحكان. غادا نحتاجو فيها جوج مكونات اللي كاينين عندنا في المنزل ديالنا. غادي نحتاجو اول حاجة، غنديرو اول حاجة بعدا هي غنمسحو هاد الاوساخ هادي على هاد الشكل. صافي كنمسح انا هاديك الاوساخ هادي، وكناخذ ورق المطبخ نسد به هادوك العيون هادوك باش ما يدخلش ليهم الماء. خلطه زوينة بجوج مكونات عندنا في المنزل ديالنا. اول حاجة كنحتاج واحد الاناء كنضيفوا ليه الخميره المعجونه، خميره الخبز على هذا الشكل هادي. والمكون الثاني الغني عن التعريف هو الصابون البلدي، كنضيف منه واحد شوية حتى هو. كنخلط هاد جوج مكونات مزيان حتى كيتخلطوا مع بعضياتهم. من بعد ما كنخلطهم كندهنهم على داك الفرن، كندهن بها الفرن مزيان. كندهنو كامل وكنخليه تقريبا 10 دقائق 15 دقيقة. ومن بعد كنرجع شوفوا كنلقى ديك الدهون دغيا بدات كتزول. كناخذ هنايا الجيكس رطب صافي وكنبدا نحك فيه، راه دغيا كتزول ديك الدهون بلا مجهود بلا تعب بلا والو. غير جربوا هاد الخلطة هادي راها زوينة. كنبقى مستمرة انايا نحك. نحكو كامل على هذا الشكل هذا. ومن بعد غادي ناخذ واحد الشيفون نمسحو. هنا كناخذ واحد الشيفون ونمسحو. شوفوا خرج بحال جديد. كنمسحو هنايا مزيان ونعاود نرشو بسائل الاواني وندوز عليه باش ما يبقاش يبان ملمع. وكنتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم وهاد الطريقة هذه اللي عطيتكم تعجبكم. صافي غندوز عليه هنا غير بالشبيكه ديال المواعن هنايا عادي. صافي هنا غنعاود نمسحو مزيان. شفتوا النتيجة، رجع كيشعل. صافي غنعاود نمسحو بشي شيفون نقي، غنحيد هذاك ورق المطبخ، نعاود نمسحو بشيفون يكون ناشف. صافي وغادا ندوز نغسل هذوك الريوسه حتى هما وهذوك الحمالات حتى هما نغسلهم، غندهنهم بنفس الخلطة ونغسلهم نحكهم. وبهكذا كنكون انتهيت، وها النتيجة اللي حصلت عليها في الاخير. شوفوا النتيجة كيفاش رجع. والى هنا كنقول لكم السلام عليكم، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.